شايفين الفينو لسه طالع من الفرن اهو. شايفين الفينو الحلو ده اهو لسه طالع من الفرن. بصوا الفينو اللي نزلته المره اللي فاتت كان صايم، عاملاه بخميره وميه بس، لكن ده حط عليه بر. شايفين الفينو احلى فينو ممكن تاكلوه وممكن تعملوه. بصوا اهو، بصوا فينو مصر ده اهو. حتى شايفين العجوه اهو، بصوا زي الاسفنج اهو. بصوا يلا كده اخبط اللايك والشير بتاعك الحلو. يلا تعالوا نشوف عملناه ازاي خطوه خطوه. بامانه الريحه والطعم حكايه. شايفين من جوه بصوا، والريح اهو، شايفين البخار لسه طالع منه، ده لسه طالع من الفرن. بصوا